السلام عليكم متتبعاتي الغاليات، مرحبا بكم في قناتنا قناة يوميات العبدوية الشهوية. ان شاء الله ديروا ابوني وجام وبارطاجيو لي فيديو تاعكم العبدوية باش تزيد هي دير الحماس. كي تقول تلقى المتتبعات تاعها يبارطاجيو لها لي فيديو تاعها دير الحماس وتوقف ودير لكم لي فيديو. اليوم ما العبدوية خي قلت لكم باللي كانت مريضة، على بالي باللي تحب واحد الحوايج تشتيهم على خاطرها لازم نحضرهم لها. واش تحب ما العبدوية؟ الطاكوس، البيتزا، حوايج كيما هكا ذو اللي نتاع برا. قلت يا اختي هذاك اللي نروح نديرو برا نروح نشري الداخل حاجه صحيه، ومع ما شويه مريضه حاجه صحيه نديرها لها في الدار احسن. هنا سكروب كيما راكم تشوفوه شريناه، العجين خدمته ثاني، فرينه، ملح، خميره، شويه زيت، زيدو هذا مكان، وخل بنات. عندنا هاي البطاطا قشرناها، سكالوب تاعنا ها هو، الدبشه، عندنا الثوم، عندنا القارص، عندي هذا وكح، هذا ما بقى لي مش حضر، عندي مايونيز، الزبده. هاي معكم العبدويه. السلام عليكم البنات، واش راكم؟ واش ديروا؟ اش ما ديروا؟ انا معكم العبدويه اليوم. راني بغيت الطاكوس، راح نخرج برا ناكلوا البرا غالي، مالا نجيبوا طرف الدجاج، طرف البطاطا هاكي، طرف العجين ها هو كي، ها شويه فرماج، شويه الاخر اسمه الثوم، البصله، المايونيز، ومن بعد نتبلوهم بالتوابل. كاين توابل تاع الشاورما، هي والحشيشه ها هو كي الدبشه، نديروه ناكلوا حتى نشبعوا. خير ما نروح ناكل طرف قد هكا على باليش 60 ولا 50 وما نعرف مليح ولا مش نظيف. ها هكاك نظف الناس كل ذوك تنظف، بصح يجينا ناكلوا انا وبناتي، انا ومولا بيتي ناكلوا كل نشبعوا. خير ما نروح نمد 300 200 لا ما كان والو. هاي نروحوا ما نكريو البطاطا في المقلاة العجيبه تاعكم العبدويه، عييت فيها نخرجوا باش نروحوا نعدلوها والو. هذه كيما هذيك تاع التريزيتي. هاي باك بشويه ما هاي راحي هاي. وهنا هذه المقلاة الدوزيام، هاي سي بون حتى هي كي قريبه تزيد التقاعد. نقال نتا هي دوك التقاعد. عييت فيهم. كاين مقالي هي تموت على هذه قاعده جبيه، كاينه غامقه، اي كاينه الفوق هذيك الغامقه. ما يطيبوش البنات المقلات نتاع درك عادو، ما يطيبوش البطاطا مليح، ما يتحمروش. ها خلاص، ها هي كي دوكا واش نديرو؟ نروحوا للدجاج تاعنا نطرفوه طرف ملاح ونتبلوه البنات، ونعصروا عليه القارص، نعصروا عليه الخل. اللي ما عندكش القارص ديري الخل في بلاصه الخل، فلفل الكحل، فلفل الاحمر، الزنجبيل، الملح، توابل تاع الشاورما البنات، وخلاص. شوفوا دوك نروح نقصوا انايا ومن بعد نرجع. شوفوا البنات، حابه راح نعطيكم واحد الحاجه برك. شوفوا احنا واش راكم تشوفوا الكوزينه هذه الصغيره، هذه الكوزينه. شوفوا كانت امنيتنا نديروا كوزينه مليحه وباهيه، ودرناها وحقنا الامنيه تاع ما العبدويه، درنا لها كوزينه الله. بصح والله شوفوا الحطه هذيك ما ديرش ما نقارنوهاش بهذا الشيء المتواضع. احنا نموتوا على البلاصه هذه، زدنا هنايا، عشنا هنا، طبخنا هنا، لبنا هنايا البنات. التواضع، احنا نحبوا الحاجه متواضعين، نحن نعطيكم الوصفات من قلوبنا. دوكا امان عندي الاسره نتاعي دوك زادت وكل شيء، يجيو بناتي وجدان وحده ويجيبوا ولادهم وانايا وامال وباباهم وولدي. هزتنا الكوزينه هذه. لا والله شوفوا كان الكوزينه كلش نحطها الفوق، بصح والله والو هذيك ما يغرني، ما تغرنيش طول الحطه هذه. انا نموت على الكوزينه تاعنا لتحت خي، كلش درنا والو. قلت لها والو ما نموت على الكوزينه هنايا لتحت، كل شوكي صغير هنايا، ما نلقى نصيب راحتي كلش بحنايا. نصيب راحتي يا اختي، نصيبوا راحتنا لهنا. ها هنايا شوفوا المرام حطتهم هنايا مال العبدويه. هنا القصعه تاعي، السيليات تاعي يا اختي نصيبوا راحتنا هنايا في كوزينه هنايا كلش بحذايا. قالك تواضعوا لله تجدوا.
والحمد لله. نروح نكمل البنات، نرجعوا الفيديو تاعنا، ندبلوا الدجاج تاعنا ونرجعوا لكم مع حكاياتكم العبدويه وامال. حبيباتي اليوم كم العبدويه كما راكم تشوفوا راهي فتت لي في الدجاج وراني لهنا مع التوابل اللي لقيتهم بحذايا كامل اني نلوح فيهم لهنا، وراح نزيد عليهم واش نزيد عليهم السر البنات باش يجيكم حمار. السر هو العسل البنات، استعملوا عسل الباندا يجيكم باهي مليح، او كان هنا في الصغير وفي المتوسط وفي الكبير حبيباتي. شي حمارنا برك، وعندكم لا نساو الملح برك، الملح خي ما درناش، وشويه زيت شويه زبده اللي عنده توابل اللي عندكم كامل البنات، راس الحانوت، الفلفل الكحل، الفلفل الاحمر، انا توابل تاع الشاورما كيما راكم تشوفوا، وزدت عندي توابل تاع الدجاج ثاني درتهم ثاني، ريحتهم بنينه ما تصوروش قد ما بنينه. شوفي ترى البطاطا هذه كامل هنا حبيباتي. هنا واش نخليو، راح نخليو الدجاج تاعنا يتبل كيما هكا، رانا تبلنا واحد الريحه تنعنع الله الله. وهنا ثاني البصل ثاني انا قصيناه. اليوم لكم العبدويه راح تعطيكم واحد الوصفه نعتوها لها ومليحه بزاف. الوشا العبدويه شوفوا البنات راح نعطيكم واحد الوصفه. راني كنت المره هذه يعني مرضت، والمرض هذا شربت سيربات، كليت الحب، كليت الدواء، كليت كلش، ما نفعش فيا. بصح قالت لي امراه كثر خيرها كثر خيرها تشتيني، قالت لي العبدويه روحي ديري البصله، ها هي كي البصله بالقشور قالت له انا راح نزيد فيه شويه قارص وحبه ثوم، ها هيك شوفي كيفاه ولاو يديا. تعرفي المره اللي مرضت المرض تاع الصح، درك واش راح ندير؟ شوفي راح نقصها هكا، ها ديروها. انا جربتها ثاني صح شوفوا جربتها باش تنعتها. قالت لي يا امال انا راني جربت هذه الوصفه، عيات فيا قالت لي روحي تشربيها، قاعده نسال قلت لها والو انا هذو ما نحبهم. شوفي ها هي كي راح ندير فيها كعبه تاع الثوم، ها هي والله هي البنات معها شربتها تعرفي نحس بصدري تقول لكم نستيهولي. يا ربي يجيب شفاء ان شاء الله. ديروه لولادكم، ديروه للشقاب نتاعكم، ديروه لرجالتكم، ديروه ليكم. ها هو كي تزيدوا شويه قرص، بغيتي ديري فيه السكر ولا العسل، انا نشربه هكذاك ما نكذبش عليه. ديري فيه الماء وتحطيه يغلى، من بعد تخليه يركح يطلق هذاك الاخر تاعو. يغلى زوج غليات نحيه باش ما يكونش قوي بزاف. روحي ديري الماء. ها هو البنات كاس هكا زايد، خاطرش هذا عندك لا تروحي تغلي بزاف وتروحي تحطيه في الفريجيدير ولا على برا او يولي يقرص لك مر. هي هو لازم ديري ثم لازم تشربيه ثم. هيا اذا كان درتيه الصباح شربيه الصباح، اذا كان درتيه العشيه ولا الا كان درتيه الصباح العشيه زيدي زوج كيسان، العشيه زيدي شربيه. بس ما كل خطره دير كاس. هاي الاخر الصباح ما تخليش يصبح وتشربيه، يكون جديد. قلت لك جربيه وردي لي بالخبر ان شاء الله ربي يجيب شفاء ان شاء الله. وان شاء الله هذه هي الوصفه تاعكم العبدويه. اللي عنده شويه ضيق تاع التنفس ولا السعله يدير الوصفه هذه وان شاء الله ربي يجيب شفاء. ما نعرف منين يجيب ربي الشفاء. خير ما تروحي ديري البصله هكذاك نيه تروحي تشربيها. هذيك اللي جربتها البنات، جربتها ضرتني من ليستوما، بصح هذا التيزانه ما ضرش من ليستوما. هنا البنات العجين تاعنا سيبو اركح، لوزناه كيما هكا، ثاني نلوزوه ونخليوه حتى هو يركح. لهنا لكم العبدويه البصله تاعها راهي وجدت، تخليها تزيد تطلق شويه. الفرماج ربيناه كيما راكم تشوفوا. عندكم لا تكثروا الملح، هذه انا قلت لهم ماما مازال ما طلقتش مليح. دوك نغطي لها الصحينه ونخليها. هنا الفرماج راهو مالح، عندكم تكثروا في الملح يا حبيباتي. هنا الدجاج تاعنا ها هو كي رداتو في المقلاة العجيبه تاعكم العبدويه، واحد الريحه البنات تهبل. البطاطا صاي تقلات كملت، نخليو يطيب الدجاج تاعنا على نار هاديه على الاول قبول ومن بعد نقصوا البنات. هنا ما حضرتليش الاخر يا اورت ناتور ولا كريم فراش تاع الاخر، ما حضرتليش البنات. على هكاك ما درتش ما كثرتش. خلاص ناكلوا بالصحه والراحه وكملوا الفيديو حتى الاخير.
ومن جهه اخرى البنات قلت والله ثاني نجيب ندير الحميص باش نديرو. شوفوا تجيكم بنه عظيمه كي تزيدوا ديروا في الطاكوس الحميص. شكون اللي فاق الحميص في الطاكوس؟ شكون ما العبداويه راح كلات الطاكوس في مستر يامي ولا مايكي؟ والله ما على بالي، مستر يامي يا مايكي. كي بدات تاكل قالت لي امل والله غير هما كيزيدوا يديروا فيه حتى الحميص. قلت والله بقى حتى انايا نقعد كي ندير فيه الحميص كيما هكا. جبت 2 حبات فلفله مع حبات طومه وناكلو. هنا البنات جبت هذيك العجينه تاعنا اللي ركحت، دوكا نبدا نضرب فيها. ومن جهه اخرى رانا نطيبوا فيها في الطاوله، وهنا رانا نطيبوا فيها كما تشوفوا لوحوهم في كاسرونه تاعنا ومن بعد تديرهم في ساشي. هنا صاير البنات، هنا ما بغيتش نرد هذا الدجاج في سحينه، قلت والله نخليه لهنا باش ما نزيدش نخمش. البطاطا هاي واجده، البصله ها هي، الفرماج، القارص، الهريسه، المايونيز، الفرماج. وهذا شوفوا وين حطيناه، قلت لكم حطوه فيه هذه وحطوه لهنا ها وغطيو له بالنيلو. ودوكا نبداو. من جهه اخرى اختي كي تقص لي في الحميص ونبداو على بركه الله الطاكوس تاعنا. يشتي شويه زيت البنات، ديروا في الطاوه تاعكم زيت ولا زبده. هاي نبداو تاع المايونيز، واللي عنده الكرام يقدر يدير كريم فريش. راح نزيدو لها مع الهريسه هكا نخلطو خلطي كيما هكا. جيبي البطاطا تاعك حطيها هنا حسب الكميه تاع العائله تاعك. ونجيبو الدجاج اللي تبلناه ونحطه. نزيدو الحميص نزيدو الفرماج هكا الفرماج. نزيدو البصله حسب اللي يبغى ياكل بصله ولا اللي ما بغاش. فرماج، الهريسه درناها على الاول ودوكا راح نقفلوها. ديروه كيما هكا وجبدوها هكا ونحطوه كيما هكا وقفلوها. عصفوني نجيكم الحبه مستكيه. واش رايكم؟ حاولوا لنا كوبين في الماء. بنات دوكا هما كي حنا نطيبو فيهم نقصوا الطابونه مليح وطيبوهم. عاوناتك طابونه هذه العبداويه. هاي تعاون بحاجه كسره صحن تقديم. حنا لكم بالتفصيل. شوفي كد احمر خشين وشي هنا كنت معنا مازال. جبنا الطاوه تاعنا وبدينا نطيبو هذوك في الطاكوس. وش هي الطاوه لازم يدهنوها بالزبده هما ولا الزيت باش يجيكم حمر بالطريقه هذه. وعودوا طيبوه البنات على الجوانب، طيبوه ومن بعد تيوق فيه باش يطيب لك على الحواشي ونكملوا حتى الاخير. بنات دوك كملنا الطاكوس نتاعنا رباكي. هاو الحاجه اللي تحبها العبداويه. هذا ما نشتري نجنه لي يشتري يعرضني عند هذا. روحي يا العبداويه هزي الحبه اللي تبغيها اللي على خاطرك. هاي شوفوا حبيباتي بصحتنا ناكلوه بالصحه والراحه ان شاء الله يا رب العالمين. وتزيدي عليها بغيتي المايونيز والهريسه وناكلوه بالصحه والراحه. هذا هو الطاكوس تاعكم العبداويه بمقادير بسيطه. وديري طاكوس في الدار وتاكلي انتي والعائله نتاعك. واش راح نقول لهم في الاخير العبداويه؟
ان شاء الله ربي يشهيهم ان شاء الله في الجنه. شهيناكم في الجنه وتبقوا على خير وصحه عشانه. نعت لكم درك الاخر سمو الوصفه تاعك هاي كي صايه طلقت كي دوك نجيب الكاس وتصفيها وتشربيها وبالصحه والراحه ان شاء الله يا رب العالمين، وربي يجيب الشفاء ان شاء الله يا رب العالمين. وثاني مير اي معزازينو.